اول حاجة درت على الصباح غير فقت ديت فاطمة الطبيب. مشينا عند واحد الطبيبة غزاله غزاله، مشينا عندها طمناتنا بعدا، قالت لنا الحمد لله ما كاينش خطورة كبيرة، عطاتنا الدوايات اللي ناخذوا لفاطمة، عطاتنا بزاف د الحوايج هكا زوينين، حتى الامل ديال انها ان شاء الله يكون عندها شفاء، انها تشافى، عطاتو لنا كبير واحد الامل كبير انها تشافى. وفرحت بزاف، خرجت فرحانة حيت فاطمة تقدر تداوى ان شاء الله. وانا براسي كي déranger ني داكشي اللي عندها في المعدة، مثلا ملي كنكونوا كناكلوا ما كتاكلش كتبقى فيا، عرفتي غير هذه بوحدها صعيبة، هذا بوحدو راه واحد العذاب. كما قلت لكم مشينا للطبيب على حساب فاطمة، غير باش تشافى لنا لاله فاطمة، لاله فاطمة، لاله فاطمة. انا بغيت نقول لك واحد الكلمة لاله يسرا، بصراحة انا كنشكرك بزاف، والله يجعل ربي يوقف معاك، عمري ما ننسى خيركم، خيرك صادق بزاف، يعني الله يجعل ربي يعطيك من عنده كما كتعطي للناس ان شاء الله يا ربي. المهم غير تبراي، هذه اهم حاجة. شفتوا هادشي كامل اقسم بالله الا ولا هم ديالي ديال فاطمة تبرا، وليت كنشوفها ماشي غير ولات هازه هم بزاف بزاف، والله العظيم الا ولا عندي هم ديال فاطمة تبرا. والبارح لاحظتوا كنت حزينة بزاف، خصوصا البارح في العشية فاش قريت التحاليل ولقيت فيهم واحد الخلل، بقى فيا الحال بزاف وجيت حزينة ومكتئبه وبكيت، وحتى هي بكات، وحسب لها صافي غتمشي عندي من الدار، وحسب لها صافي راها هي وصلت لواحد ال niveau مريضه فيه انني غنجري عليها. وصراحة بيني وبينكم في واحد اللحظة جاني هاد الافكار، كنقول انا براسي عندي همي وعندي مشاكل ديال الحياة، يعني ما صالحليش نزيد مثلا هم واحد اخر. المهم بزاف الحوايج، هي طلعت للسطح بقات كتبكي. انا والله العظيم الا ساليت معكم داك ال partie ديال الفيديو حتى انا بقيت متاثرة، بقيت كنخمم اشنو ندير. كانت مسكينه خالتي كوثر نذكرها بالخير، كانت كوثر عيطت ليا وغير كتسول فيا، المهم وهضرت معاها وداك الشيء، ومسكينه حتى هي بقات عاوتاني كتواسينا وقالت لي، عطاتني نصائح اشنو خصني ندير. ايوا صافي داكشي اللي تبعت، داكشي اللي كان. واحد الجزء كبير من قلبي كيقول لي عاوني فاطمة، يعني ماشي تخليها ولا صافي كاين هذا المرض، لا ما تعرفي ربي شنو يقدر يحيد علينا الا عاونا انسان واحد اخر. ولا كاين مثلا اللي كيقول وانا ندير الخير غير في هذا في اللي قراب ليا، جربوا عاوتاني في اللي بعد، تقدروا تلقاو فيهم الخير اكثر من اللي قرابين.